السلام عليكم، نهاركم مبروك. كي راكم؟ غاية لاباس بخير. اليوم كما راكم تشوفوا دائما مع تحضيرات وصفات رمضان 2026، تدخل علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. جبت لكم وصفة القطايف ولا اروع. يعني الوصفة هذه تبغوا ديروها في رمضان، يجوكم ضياف، يجوكم خطابة، يجوكم تكون عندكم مناسبة، زعما تقدروا ديروها في اي وقت وليه زعما ما تديلكمش وقت كتير وما تديلكمش زعما الوقت، فهمتوني؟ وكيما نقولوا كمية paquet قطايف تقطع لك 8 تاع الحبات. ça y est، هذه هي خواتاتي القطايف كيما راكم تشوفوا. ننتقلوا الى الوصفة. انا عندي قطايف هذه ال paquet كاع صغيرة، ما كاش اصغر من هذه، يعني كاع صغيرة صغيرة. نتوما الا كان بغيتو كمية اكثر من هذه ديروا ال paquet الكبيرة ولا ديروا زوج. هنا كيما راكم تشوفوا انا رحيتها، تبقاو ترحوها غير بيديكم ولا ترحوها في ال hachoir كيما بغيتو تطحنوها. الطريقة هذه انا درتها كيما هاك. ça y est، هنا درنا 6 مغارف تاع سمن، هذيك المغرف اللي بقات في الغرفيه زدت درتها، وتبسوا مليح عادي كي شغل راكم تبسوا في الطعام، فهمتوني؟ هيا هنا كيما راكم تشوفون بسوها مليح مليح، ولازم كيما نقولوا القطايف نتاعكم ترحوها، يا ترحوها في ال paquet تمحسوها تمرسوها هكا تضغطوا عليها، ولا بال hachoir غير كيف كيف. هنا دوك نروحوا للحلويات. هنا دائما انا في الوصفات تشوفوا الوصفات تاوعي دائما نقص الحلويات. هذه يا خواتاتي وبنياتي. هنا كيما راكم تشوفوا نسحقوا مغرف كبيرة تاع sucre glace. نتوما بغيتو ديروا زوج ديروا زوج، الله يسهل. انا ما دائما نسيي éviter نقص في الحلاوة. هنا بالنسبة للحشو عندك القرقاع، ديري القرقاع، اللوز، القوقاو، ديري اللي عندك الجود من موجود. ça y est، انا كان هنا عندي شوية تاع القرقاع، درت حوالي، دوك نعطيكم مقادير مضبوطة، في ال paquet هذيك تاع القطايف دخلوا لي كاس وزوج مغارف تاع قرقاع. ça y est، نتوما تقدروا ديروا كاس تاع كاوكاو ولا هذا مكان. هنا نجو للحشو. انا الحشو ما درت فيه لا سكر لا والو، درت فيه زوج مغارف تاع سمن ونص مغرفه تاع قرفه. تبغوا ديروا la vanille ديروا la vanille، انا درته القرفه، القرفه بودره، وانتم ديروا الشيء اللي بغيتو، يعني تبغوا ديروا la vanille تبغوا ما ديروش. انا هنا ما درتش، شتوني السكر، نتوما تقدروا ديروا مغرفه تاع ولا زوج نتاع سكر. ça y est، هذه هي خواتي. بالنسبة ل les moules حسب الرغبة، تبغوا ديروهم هكا دوائر، يعني شوفوا les moules اختيارية حسب الحاجة. إلا عندكم هادو خير وخير، هادو اللي وريتهم لكم صغار على الوالا، بالك راكو شفتوهم، mais معليش اللي عندك ها ديري، شوفي اللي عندك. ça y est، هاو دهنتهم بالسمن كما راكو تشوفوا. انا شوفوا دائما نقول لكم نخدم بالسمن بزاف، يعني نستعمل السمن بزاف. ça y est، هنا بغيت نوريكم، يعني تقدروا ديروا بيديكم، تقدروا ديروا بالمغرفه، يعني وريتكم الطريقة الاولى والثانية، يعني كيما بغيتوا. صراحة كيما قالوا الناس بكري، او البنه في اليدين. صدقوني يا اخواتاتي ويا بنياتي، des fois تحطي نفس المقادير ونفس الشيء اللي حطه هذاك الانسان قدامك، والبنه في اليدين، كل وحده وال goût تاع الماكلة تاعها، فهمتوني؟ هنا بالنسبة للحشو، هنا الكبيرة هذه ال moule الكبير درت فيه مغرفه وشوية تاع لوز قرقاع. قلت لكم تقدروا ديروها بالكاوكاو، تقدروا ديروها بالشي اللي بغيتو. ça y est، الكبيرة درت فيها مغرف وشوية، والصغيرة درت فيها مغرفه. ça y est، باش نعطيكم العبر نيشان نيشان. هنا كما راكم تشوفوا تنجموا ديروا بالمغرف ولا بيديكم غير كيف كيف، يعني نفس النتيجة. كل كما قال كل الطرق تؤدي الى روما. هنايا الكبيرة تبغوا ديروا بيديكم، les moules تاعكم فهموهم حيدوهم على جهة. هنا وريتكم طريقه بيدي والطريقة الثانية بالمغرفه، يعني غير كيف كيف. الحمى كيوجع الراس. هنا البنيات اللي يتعلموا، على بالي دوك البنيات الصغار يبغوا يتعلموا، يبغوا يدوا الافكار، تقدروا يعني هي كيف كيف نفس تقدروا ديروها. دوك نعطيكم عده افكار تاع القطايف هنايا باش هما بغيتي ديري ديري. وهنا قلت لكم بالنسبة للحشو. ديروا غير الكاوكاو. والشكل اللي بغيتي شوفوا اي حاجة ديري ça y est. يعني كل واحد اللي عنده هادي وهادي ماشي كيف كيف ça y est. من الموجود. هنايا غادي انا درتها قلت لكم انا كانت عندي الفتيته تاع الكركاع، الاخرى درت فيها يعني درتها bombée. هنا تجيبوا مغرفه bombée وحش فيها قريب زوج مغارف. بالنسبة للحشو انا شتو درت فيه نص مغرفه تاع قرفه، ودرت فيه زوج مغارف تاع سمن دايبين. هذا ما كان السكر ما درت لا مغرفه لا زوج. انتيا مويتي الا كانت تبغي الحلاوة والحاجة اللي ديري مغرفه ولا زوج تاع سكر، ما تبغيش. ماذا بكم الحاجة النصيحة اللي ننصحكم بها، سيو تنقصوا الحلويات ça y est. هاي اختي اي مويتي كيما قال لي كانت كصاير الطايف تاعكم. دوك نكملهم كاع وندخلهم يطيبوا. ايوا نكمل القاولي فردية ولا زوجيه نديرهم يطيبوا ما بغيتي. هنا نوريكم كنت راح نديرها في ال plat هادي، عرفتي شغل جاتني صغيرة، ايوا قلت خليني نديرها في ال plat الاخرى كبيرة وحده تساعدني. انا هنايا المقادير اللي عطيتهم لكم جاوني 8 حبات تاع قطايف، 8 حساب. وانتوما بغيتي ديروا moule واحد ديروا moule واحد، اللي تبغي كيما كاين بزاف اللي ما يبغوش داك التعنجيق وديك ال dérangement، ما يبغوش يصدعوا ريسانهم يا اختي. كاين بزاف الناس اللي تبغي كيما نقولوا غير الحية السهلة، كاين اللي تبغي تعب روحها وكاين اللي لا، كاين اللي تبغي اختك تبغي غير تصبي واجد. هذا ما كان. بالنسبة للديكور انا كيما شفتوني درت يعني ديكوريتها بالسميتو، وانتوما تقدروا ديروا لها الديكور، تقدروا ديروا تخلوها هكاك ما ديروا حتى ديكور. هنا كيما راكم تشوفوا كل وحده ديروا فيها حوالي مغرف تاع عسل. انا هادو زوج كي شغل درت لهم مغرفه كاع كيما هكا، mais الاخرين سييت نقص فيهم. اخواتاتي انا ندير الحلويات بزاف، على بها نبغي نقص في العسل في السكر في هاك وفاهمين. او الانسان ميمتي كل يوم يعجن وين يروح بها، قال لك وين الهربه، وين نروحوا وين ميمتي. هذه هي خواتاتي الحسل صراحة هذا مشري ما خدمتهش، وانتوما انا دوك نخدم معكم الحسل ان شاء الله باذن الله، دوك نخدم معكم quantité مليحة. مهم نعطيكم الوصفات الناجحة تاعي تاع الحسل اللي تبغي تديرها ديرها. هيا وين ميمتي اختي، هيا وين القطايف تاعي، شوف كيفاش جات تشهي، جات شابه والله صدقوني، جات كي لاله طعموها مانيش نشكر. تبغوا تخلوها غير كيما انا، غير على جال التصوير وعلى جال البزاوز اللي درت لهذا الديكور، ما صدقوني غير كيما هكا بزاف عليا. انتم بالنسبة للديكور هادشي كيما قلت لكم غير ضروري، ماذا بكم نقصوا على رواحكم. هذه الحاجة اللي نقولها لكم بنياتي وخواتاتي، ماشي ضروري، ما عدا الا كان زعما عندكم مناسبة ولا حاجة صح. حنايا كما تعرفوا صحاب التصوير دائما نبغوا راكو عارفين، وانا ما نكذبش عليكم الورشات والله صدقوني يا خواتاتي، لو كان ماشي في الدار بغاوها لي كيما هكا البزاوز ما نكذبش عليكم ما نديرلهاش الديكور لا بغا في التصوير، mais كي حقدوا لي عليها كيما هكا وبغاوها وتشهاوها هكا صراحة كيما تشهاوها كيما حطيتها لهم. هذه هي، ها راكو عارفين. ça y est خرج على الموضوع. شوفوا اختكم يا خواتاتي، شوفوا يا خواتاتي، ها شتك اختكم وبنت عمكم كي تقلق، وحاسبين غير نتوما تقلقوا، يعني تقلقوا يا بنياتي ويا خواتاتي. شوفي الاخرين جبتهم شاب، يا ودي دوك تشوفوها عدلتهم غاية، نعاود نولي نطلصهم، غير سكتوا ندير لهم واحدة تغنجيق، غير سكتوا، خلوها وسكتوا، ها امك لبستهم، ها والله لا عاود خسرتهم بنيتي. mais معليش، لا معليش، راكو كيما قال رحنا غير حنا، كيما قال رحنا غير حنا والبراني برا. ها يا ميمتي اختي تبغوا ديروا الديكور داك الورد، تبغي شتي حابة تقول كاع، المهم الديكور اختياري، الفايدة والصح في البنه. البنه ما نقولكمش. احنا هذه شوفوا كيفاش ديكوريتها هنا، هذه صراحة اللي بغاها كيما هكا ديكورها كيما هكا. هذه هي خواتاتي، وكما قلت لكم انا درت من حبات زوج الاخرين ما درت لهمش، يعني صراحة ما درت لهمش الديكور، بغيتهم هكاك. انا صراحة نبغي حاجة كما قال simple، وانتم الراي رايكم والشوار شواركم يا خواتاتي وبنياتي. شوفوا اللي وصلت لها نقول لك ما تنسيليش ديك الفتيته تاع الجنبات تلقاكم الايام ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه.